السلام عليكم، معكم فاطمة الزهراء زوجة مول الكاسكيطه. اليوم كنت عنده في الزيارة في المعتقل. كيبلغ لكم واحد الرساله، كيبلغ لكم السلام les fans والمتبعين ديال مول الكاسكيطه، الناس اللي رغم الاعتقال ديالو باقيين متبعينه وكيساندوه في هذه المحنة ديالو. واحد الرسالة بلغها لكم مول الكاسكيطه من اجل هذه الكاميرا هذه اللي هي وصل بها صوت معاناة الشعب. اليوم مول الكاسكيطه هذه الكاميرا هذه كيطلب منكم اللي باغي يساعدو هو اللي غيشريها من عنده، اللي باغي يساعد مول الكاسكيطه هو اللي غيشري من عنده هاد الكاميرا هادي. وشكرا، حيت انا بطبيعة الحال ما غاديش نقدر نقول لكم ساعدوني ولا محتاجه الفلوس صيفطوني ولا شي حاجة. اكثر مساعدة تساعدوني بها هي اللي غيشري من عندي كاسكيطه ديال مول الكاسكيطه اللي كان كيوصل الكاميرا ديال مول الكاسكيطه اللي كان كيوصل بها صوت الشعب. واللي بغى يتصل بيا يتصل في الرقم 06 88 06 21 81. وشكرا لكم، السلام عليكم.